شو طاح؟ wow، يا هو ال ping طاح يا bro. يلا لانسي ترى. ال ping طايح. Thanks Topnet. ال ping طايح by Topnet. هذه ساعتنا الثانية، ساعة اللعب وساعة ال challenge والتحديات. فرحان برشا باستقبال عزيز معانا باش يلعب معانا اليوم شوية تراح. أهلا بيك عزيز. شحوالك؟ Ça va؟ Ça va الامور. استانسنا بيك موتورات وكراهب عزيز، واليوم نكتشفوا gamer. هانا نشوفوا. هانا نشوفوا مع بعضنا. Donc على يساري كيف كيف باش يكملوا معنا الساعة هذه خليل ورياض. خليل أهلا بيك. مرحبا فرات. مرة أخرى. مرة أخرى بالطبيعة. اش عمل رياض من عاملة في ال off؟ والله قاعد نحاول نشوف في ال jeu اللي justement ها باش نكتشفوه ال jeu هذايا مع بعضنا. اللعبة الحقيقة انا باش نكتشفوها معاكم. هاتوا لنا commentaire انتم شنو رايكم فيها، كان تحبوا تلعبوا اقترحوا زاد علينا علاش ليه des jeux تحبوا نجربوهم هوني en live في plateau ال ping طايح. Donc نتعداو tout de suite للعب في ال challenge. The Challenge Fight. The Challenge Fight. على يساري رياض ال cobaye نتاعنا اليوم باش يجربوا هو ال jeu هذايا. Donc ما فهمناهاش، billard، hockey، كورة. ال concept نتاعها en fait تلعبوا 3 في 3 و à chaque fois عندك les ennemis نتاعك، عندك spell ات من اللوطه كيف ما اللول بالضبط. OK. وانت تو قعدتك في تريحه وتحاول انك تقتل l'ennemi وتماركي بونتوات، معناها foot و entre-temps. OK. هو باش تربح لازمك تماركي 5 بونتوات en fait، وتنجم تستاني وتدز اللي contre ك، معناها اللي تكان بالكرة غير. تكان بالكرة. تكان بالكرة صح. OK nice. باهي donc انت ال perso نتاعك شكون لهنا رياض؟ انا ال perso نتاعي هذا بالاخضر. اللي بالاخضر. OK اللي قاعد يدور. OK صحيح. OK وانت شبيك ماكش تتحرك رياض؟ ماشي تتحرك خاطر عندي باش نجيب لك فوزي بن زرتي حتى يوريك الحركة ولا. توا لازمني وين يحاول ولا هدف سيد الحكم. يحاول بركي لازم يدخلوش. Donc goal انت تو. هو فما petit tuto من الاول ال jeu يوريك كيفاش تبدا تلعب من الاول le temps حاطينك شي بعد ما تكمل ال jeu من بعد ما تكمل ال tuto. Voilà voilà تو باش نبدا نلعبوا الطرح الرسمي. تحافل les jeux هذوما Steam. Steam. OK طيب على الاخر حتى ال jeu ناخذ ال son معناها الموسيقى من تالي تذكرك برشا في les jeux تاع ماريو ولا ال style نتاع الموسيقى معناها. لا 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 لا. Donc لاني عندك des personnages تنجم تختارهم من الاول. كل personnage عنده ability. Voilà exactement. فما personnage ات اللي مسكرين اللي كل ما تقدم في ال jeu normalement تلقى. OK هاي نبداو احنا بالانسه هذايا. احنا نبداو بال perso هذايا خاطر ظاهر ساهل على الاخر، ال perso نتاع tuto. هاي نجربوا بيه. نحب الساهل عاد. Donc تستناو في les quatre joueurs الاخرين. اي les deux joueurs الاخرين خاطر هما يلعبوا 3 في 3. و l'équipe اللي تقتل معناها les joueurs الاخرين وتماركي. لازم تماركي 5 بونتوات وتقتل زاد. اي صحيح. OK كي تقتل يكون اسهل باش تماركي normalement. صحيح تعمل حاجتين في حاجة. يلا c'est bon خلينا نشوفوه رياض. نعرفوه في التكان ما نعرفوش في الكورة. هاكا ال ping طايح خويا، تلعب راك ب drapeau الجمعية. راه 3 سنين نخدموا فيه ال projet هذايا هذيك. Déjà بديت ال partie. OK ورياض فاش قاعد يعمل؟ Ramasseur يلم في الكورة. صحيح. اللي جاوي بيه تو pour l'instant حطيت شي. OK هذا الباهي ماهمش يحكيو فما gardien راكش على روحهم. صحيح ماهمش يحكيو عارفين رواحهم، عرفت راني مريق راني gardien شباب. امشي ماركي الروح شوية نماركي الروح. مش normalement مين يبقى gardien؟ Normalement اما شو هذيك افكار مسبقة خويا الغالي. هاكا déjà هو خاطر ينجم يبلوكي الكورة اكثر. C'est bon c'est bon باش نماركيو. Nice. حكينا بونتولو. كبيرة أول مرة اللي يطلعها. انا ما عنديش ثقه، انا ما عنديش ثقه. نحاولوا نماركيو بونتو ثاني. تفرج ازرق، ريت chaque fois يرميو spell ات يقتلوك، لازم تقتل العباد هذوك. عندك health. ريتهم spell ات، ريت قاعد يرمي فيهم chaque fois هذوكم يبلوكيو الواحد، يبلوكيو على ال enemies الاخرين باش ما ينجموش يتحركوا. هذاك احسن واحد هذاك معلم. 2-0. 2-0. لعبة سهلة، لعبة سهلة، لعبة سهلة. طلع مع كيف يرى؟ كيف يرى؟ اغزر بزاف باش ماركي بونتو واحد. هو مش انت اللي ماركيتهم زوز الاخرين. شكون واضحين؟ كيف بعضها، كيف بعضها. في الكرة وين؟ OK. خذيت spell تو باش نضرب هذاك. voilà نضرب هذاك باش ما يتحركش. عرفت كل واحنا صغار تكويره في الحومه في البطحه رياض كل ديما ميت ساقيه OK مشي. باش يموت هذاك. رياض قاعد يضربك، هو مش تبع في الكره، تبع في العباد يضرب. هذه مش تكين bro. هو واحد قاعد يلعب وحده. اي شو يرجع واحد فيه مشكلة صح. مرت علينا بونتو واحد. رياض ماركين. اوه ماركين في بونتو. واي برا. اي اي صح. مانيش باز مانيش انا كالعادة. المفيد ربحته على مرة ثالثة على الأقل ربحت. easy game. ابتسامة. كل perso عنده spell ات، هذيك حاجة طيارة. وهيك فما perso ات عندهم spell ات نتاع tanks، فما شكون يسبورتيو كيف ما ADC tank و OK. لول بالكورة وبالتيكيت. لول بالكورة والتيكيت صحيح. حلو. تلعب بونت هذاك البيار. بونت البيار صحيح. باش ماركينا بونت. والله بونت. كال. حارب ليش تو ال ping تاعه يلعب فيك. في بعضهم. مش باش تعانق فيه هذاك تبارك الله. يضرب من بعيد لكن الكرة جميلة. مش خليهم ماركيو حتى بونت، حاولوا ما ماركيوهمش. هيك déjà ضربها ريتري مع الحيط. لازم واحد يهز شوية spell ات. ال gardien بتاعكم يعطيه الصحة. والله يلعب في لعبة صحيحة. شو جو يضرب فيا اللي خريته هو وتفرج وال gardien بتاعنا والله بالرسمي يلعب في لعبة مركز في بلاصته، مركز في بلاصته. اوه nice nice nice. هذا اصعب من قبيل هو قاعد يمركز. قلت لك OP لعب اللعبة OP هذاك برجولة. نحى ال save وعاود حط. شو هكا big boy صغرون غادي يشطح. هاو big boy. باهي وفي ترحك رياض. وفي ترحك. جرب انت عزيز ولا انت خليل؟ شكون له؟ عزيز. هاي برا عزيز خويا. وريه ال commandes الكل. donc عندنا طرح الاولاني شباب اللي تابعوا فينا، ping طايح رابح 5-0. طلع علينا الكوتا برجولية. باهي score. الحمد لله يا ربي. برجولية طلع علينا الكوتا. donc توا باش نشوفوا عزيز شنو باش يعمل، وبعد باش نشوفوا خليل شنو باش يعمل. هذا هو السؤال اللي يطرح نفسه توا. باش نربح. هاي تصريحات ما بعد المباراة خويا رياض. لعبة سهلة. لعبة سهلة. لعبة سهلة. على الاخر. بك توشوش مالا. مش حد ما يسمعك. هاي بيناتنا حد ما يسمع فينا. مش كل البروات تاع Omega Strikers يسمعوا فيا فهمتني. هاي لعبة سهلة. fight me معناها عاركوني من الاخر. صحيح. باهي يسمع ما ناخذوه التحدي هذا. بعد نروحوا Discord نهبطوها لك. نشوفوا شكون هكا intéressé باش يشد يربح. يجي يكور بريح. ما ينجموش والله. ما ينجموش. صعيبة قوي برشا. خذي بلاصة 6 ام المرة اللي فاتت كي قال رانا ما نخافوش. بالضبط في نفس الموقع هذاك. والله بالضبط. موقع الثقة هذاك. على ذكر 6 ام نحب نشكره برشا على الفيديوهات اللي قاعد يعملها. تبارك الله عليهم هو سيندي. ضحكه مش normal. والله مش normal، كان يكملوا في ال contenu هذاك والله حاجة طيارة. ضحكه على الاخر. والله يعطيهم الصحة والله بالرسمي. وصلوا يهبطوا اكثر من الحلقة في النهار. اي صحيح. وليه حاجات يضحكوا حاجات مش normal. عجبتني فاس الكرسي هو كيفاش قاعد يعمل شكله اللي يضحكوا. فاس الكرسي اللي ما يسمعش تقتلوا بالضحك. Donc شباب، هاكا تلقاهم على الانستغرام سيندي و 6 AM، تفرجوا في ال contenu اللي قاعدين يقدموا فيه. الحقيقة برشا ضمار وبرشا ضحكه معاهم، كانوا حضروا معنا في البينك تايح اكثر من مره، donc تبعوهم على الانستغرام. واحنا يتواصل مشوارنا مع عزيز، عزيز بيت الحصة غادي. انا خذيت البطبوط. البطبوط. ماركا 4 في. فكرني فيها صاحبي. ماركا 4. buteur هذاك تاع ال saison. عليه برشا. كلاشات هذوما شباب. كلاشات. لا لا لا، اللي ما بتعرفوش. ما تعرفوا كان هو حتى. ماهوش معنا توا. ماهوش معنا، ليه شيء ولا شيء. حاليا بطبوط يدور. حاليا. ما يهم. من الدقيقة الاولى. فرش كلهم غادي تفرج. ما كلاك البطي فلافيها. كلهم يمشي يعنقوا فيه. tanky برشا، عرفتك اللي هو اللي شاد كل شيء. يعني jeu stratégiquement تجي تشوف راهو واحد في gardien، واحد في tank. شو تغشش كسر terrain، ايش تخيل انت؟ واحد يقعد قدام طايحة شويه. يماركي بونتوات، معناها juste يستعمل سبيلات. ولا ما يهمه، ديما زاد ال health نتاعو واحد، اثنين، 200، ما يهموش. يلعب défense هو. يلعب défense. اضرب. ثاني، nice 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 nice. اسيستوات كهو لا. سمح ليهم صغار cute. يلا عزيز، في الروندا الثالثة بعد زوز أهداف في أقل من دقيقتين. والله عزيز وظل قاعد يدور في ال terrain، تعرف. هو عزيز. هو عزيز، ينجمونيش. نعرف مولا l'émission. هاي من غادي، من غادي. اي باهي باهي باهي. هذيك كان مشيت enroulé عزيز. بالرديد. يولي بالرديد صحيح. برجولية بالرديد. ولا شوف كارويكس كارويكس. مش صحيحه راهو، اسمع. لكن ال gardien ممكن تجيك وغلط باش تحسهم من بعيد. يجيني انا gardien ما يبقاش في كاش، سبحان الله، تدخل لحظه. ايوه. عندي يد فيها. عندي يد فيها. خذيها assist. باش يطيح عليك في التوقيت ظهر لي. شنو score؟ ما نجمش طيح عليه خاطر 5. لا، score هو مرهونه في في 5 بونتوات، يعني تمارك عليه بونتو عاد. لا، في قداش من وقت ماركيها؟ clean sheet، clean sheet، ماركي له حتى بونتو. عندك 60 secondes. اي. literally كان. ياي. هاو بركة. صعب عليك المأمورية خليل خويا الغالي بعد. اي عادي، مش حتى كان خسرت فيها مش مشكل. عادي. ماكش باش تنغر. انا ما ربحتش في التكال، باش نربح في هذه. عندي 2000 ساعة فيها بالله وسيبت. ما يصيرش، ربحته في لعبة في المرة اللي فاتت، مش مشكل. اي. نخرج في ليكيتك. اي القطاط c'est vrai. القطاط عاد لعب خليل، عاد تاع القطاط. شنو رايك فيها تو؟ هو déjà ديما يحب راهو القطاط. اي اي اي. يا ريت راهو كل ما نخرجوا مع بعضنا انا وياك ونعملوا قهوة حاجه، ديما كيك خالط على القطاط. اي. خالط على القطاط. قطوس اصفر، اكحل، marron، ازرق، اخضر. اي خاطر محليهم يبداو كي متربي تبوسهم تحطهم تحت الحيط هكاك. اي خليل ديما شيخ على القطاط. اي يحب. انا بدي كيك، انا حيوان نتحول. هاي اسمع سيدك عزيز. والله غالي علينا الكوتا. ما هي التصريحات ما بعد المقابلة؟ والله كان بطبوط باهي، يعطيه الصحة. تعب برشا. لفيت له على قريج. ما برشا. على برشا. عنده تخبيشة في وجهه. مش مشكلة هذيك. ولاباس. لاباس لاباس، الحمد لله ça va. الحمد لله ça va. هاي switch انت وخليل، خلينا نشوفوا خليل ايش باش يعمل، clean sheet وخمسة شيء والا خليل هاي باش يخسر. باش يخسر. لحظة برك. لحظة برك، اسمع. أنا خايف لنهار الهملي هوني. نعرف تكرهني. لا لا ولا شيء ولا شيء. لا اسمع، تسمعونا وترانا أنا نضحكوا هكا ونحكيوا هكا، مع أنا أصحاب وخويت مش خويا. مش أنا قصدك. أنا قصدك. لا أصحاب أنا وياه، هو يعرف. أنت تعرف. ذكرك. مش تحرك توا. خليتوني كيف. هاي عزيز خويا وري كيفاش يتحرك، embrayage، frein، كيما تحب. c'est bon، حفظ ال game. ليه تبارك الله عليك. تبارك الله يكفي. road book اللي كان يحفظه لك بالوقت. coup glissant attaque. عجبتني هذه عجبتني. عندك تنجم تضرب بال H وال U وال N. H ولا فلوس. فمش منهم. فمش منهم يا bro، يفضلك عليك. تروح لعبت لعبه اخرى هذا. باهي يا رياض. ليه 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 انا راني نحبه خليل. خوك صغير. خويا صغير. لازم نلعب وجد بعضنا انا وياه. باهي نعاودوها مش مشكل. هو خليل روعه. شو de réalité معناها نحب نحب شكون يتشالنجي هكا على حاجة. اي انا نعرف انا نعرف. من بعد يخسر المشكل. ما رحمكش والله لا رحمك. ما خممش مرتين باش يفوت. تحسه محضرها عنده مده كتبها سكريبت قدامه. والله اقوى comeback في الدنيا. ال ping طايح يجري. ال ping طايح ديما يجري مادام طايح. c'est bien قاعد يلعب في اللعبة دي. ما نعرفش ايش قاعد تلعب. كيما ديما معناها كي تبدا jeu جديد. اوه ريتك من لا dribble. قوليش انت ماركيت بونتو. لا صح. شو dribble لحظة. هكا ريتو كارويكس هذيك عظمه. by the way يلعب eFootball راه في بالك. في بالي في باليش غرام eFootball جملة زاد. يلعب كل شيء كانوا يلعب eFootball. والله يلعب في ال Premier League وال équipe طيارة. حطه برا. لا لا هو كان تري هاردي فيها نجم. ما ليه باهي حتى انت باهي. شو club ك رياض؟ club تاعك. club نتاعي انا CSH Sports. CSH Sports نحب نشكرهم برشا على الوقت نتاعهم معايا بالرسمي يعطيهم الصحة في ال club. ملي دخلت معاهم انا خاطر انا كنت نلعب مع الكبير قبل. كبير بنزرت. اي بنزرت. من بعد كي بدأت مع CSH سوسة رحبوا بيا بالكثير والله بالرسمي. اي صحيح. على ال performances معناها ال qualifications bien sûr كي زادوا سمعوا بالحكاية نتاع رومانيا. داك خونا طالع يلعب Coupe du Monde في رومانيا. برافو. اما ليه الحمد لله والله انا فرحان على الاخر خاطر ال community قاعدة تطلع وفرحان اللي ال sport. اي surtout fighting games Tekken و Street وتاو Street اللي طلعت الاخرانية. Tekken ان شاء الله بال version améliorée جاية donc فما ability يخليوها déjà en parlant de Street Fighter Evo ماركة. اي ماركة خليل. ليه انا بعينيا خليل. ليه بيني انا صح. كرر ضربت ثلاثة. طيب ماركيتش كنت كهو جوك شوية. ماركيتو انت هذا؟ ليه انت ماركيت؟ ليه انت ماركيتو؟ طبيعي انا ماركيتو. والله نحب كل سبت هكا يا عزيز. كل سبت هكا. بوت ضيق زيت والله. يعطيه الصحة. بليردو هذيك. ما تعرفيش في هذيك انت. اي فما بالتالي في ال PC فما R1 و R2. يبدا مركز راهو مع الجويت مش normal. تفرج هكا راهو بندخل راهو مخه حتى شو زي ميسي انتر ميسي بيلوتا برا ميسي انتر ميسي شو زي طلع هيا عاد مركز. سيزو كنت سيزو. وين الفرض الخامس عندك؟ سيزو ركز يا bro ركز. والله هبلوه. ياي ماركيتو انت bien sûr. تصفيقه حارة. ماركيت بوت حتى تصفيقه حارة clean sheet 15 بليش اليوم. 15 كلنا 5-5 كلنا 5-5. خايف نجي نكسر البيعة هنا معناها. تصور يجي وتماركي له بونتو. على شرط تلعب ال personnage نتاعك. اي ليه اكيد باش نلعب هذاك مسمي عليك عاد خردوف هذاك. يلا خويا هاني جايك غادي. يجي يقف بحذايا يجي. يلا هو في اخر زوز لعاب جربناهم. انت وينك خليل؟ اخر زوز لعب جربناهم كليت لكم قال. اخر زوز لعب جربناهم غلبت. برجولية performance محترمه، ما غلبتنا صعيبة شوية. ليه غلبت؟ عزيز ماشي عزيز. كيفاش لعب Only Up؟ انا نتفكر لعبها. لقيت ال hack نتاع jeu. اي. تلقى انت hack في jeu. Supposé الكاميرا تغزر هكا فرات يعمل. ريت هي en fait تطلع وتتشعبط وكل شيء و tunnel وجعبه لازم تقعد تمشي عليها وكل، كي تمشي هكا يتيح. طلعت الكاميرا هكا يغزر ال personne هكا الكاميرا personne. مشيت طلعت في عقل عقلي وطالع. كيما حبيت لك باش تلقاها هذا في quelques secondes، quelques secondes. انا تحيل هذا. عاد هو عمل ال jeu هكا شنو عمل. يلا باهي progression على ال ping طايح هكا. شنو تتصور انت خليل من الفورات؟ معناها تصوروا باش يعمل حاجة. لحظة خلينا نبدل ال perso. شبيه ال perso هذا؟ لا من بعد. OK خلينا ناخذ راي عزيز اذا في الحكاية. عزيز شو قولك في فورات؟ تصوروا باش يعمل performance؟ انا نتصور معناها اكس دور. اكس دور تعرف معناها اكس دور؟ ما تعرفش خايبة. ليه يا رياض؟ خليل خويا من بكري نشجع فيك انا. انا نتصور الهبيه résultat محترمه. لحظة بركة الكاميرا علينا توا، لحظة بركة. باهي هاي شرفنا. هاي خويا كان تربح طرح هذايا تمشي ت représente في ال USA في بلاصتي. تربح نطلع ما يطلع رومانيا. انت رومانيا. باهي نطلع هنا رومانيا خويا طلعت. اما لازم ما يتماركلكش بونتو، خاطر كان يتماركلك بونتو خايبة برشا. OK clean sheet احنا متفاهمين. ال objectif نتاعك ما يتماركش حتى بونتو. شنو فيك راهو خايبة، قال لك خايبة. عندك ال clavier ما تحتك؟ عندي clavier. باهي اجا فصل لي ساعة الفلس. حرك بال WASD وتضرب بال souris وال espace ZQSD تقصد. OK تنزل scroll الفوقانيه تعمل spell الفل الاولى. احكي مع خليل مش ثقة. espace تعمل؟ كل واحد ال abilities نتاعو. صحيح. صعب عليه اللعبة شوية، خلينا نشوفوه فورات يكتشف شوية اللعبة وحده. اما شوف déjà هذوما بالتجربة خير اللي كراو. اي انا الفلس باش تستعملها ما قلتلكش. عندك ال A spell، ال ulti spell اللي هي R، وعندك ال clic droite وال clic gauche وال shift كي تضرب بال clic gauche. ال shift نعمل على ساقية هذا باش نبدا نزقزق بال flèche ات. ومن بعد لازمك تعوم بحرك. ليه بحري نعرف نعوم. توا is the challenge. اسمه دوبو. New challenge. Gardien. OK. اسمه دوبو. Gardien هذا فرات. ما لازم حتى بونتو يدخل على البرجولات. دخل بونتو يا فرات. يا فرات. عزيز معايا باش تدخل بونتو تاع هكا. عزيز 5-0. انا 5-0 وخليل 5-0. 5 لازم 5 minimum. كان يتماركي لك بونتو يا فرات. اللي معاك déjà ملاعبية. اها. الحمد لله يا رب. بدي الحمد لله يا رب. بيه يعطيه الصحة، يعمل على ال teammates نتاعو. قايم بالواجب، قايم بالواجب، يعطيه الصحة، قايم بالواجب، يعطيه الصحة. باهي شدش واحد اخر gardien في بلاصتي قبل حد. لا تنجم قدم امشي offensive صحيح. ليه ما نحبش نخليه فيه. حل الواحد قول له لو ماني وخر وخر فرات. ريت كي كنت تعادل حد مرة ما نعرفش نحرك في ال flèche ات راني في بالي. Donc عزيز وخليل شنو قولكم في اللي صار؟ صارت حاجات unexpected ما هيش متوقعه. يكون gardien حكوا عليه باش يكون gardien يا اخي تبارك الله. يا اخي راس حربه حط روحه هكاك. ممكن يعمل واحد جميل. لا ما تماركلكش الثاني على الكرات. يتمشى وحده هكاك. ماشي في الثاني. الاخر مبيض رابا ولا راس حربة ديما القدام ديما القدام بعض ولا توخر. مش بالغالي بركة الروحي في بالي. بالغالي جميلة اكبر كي بونتو كورات. اي ما قلتوليش وين لازم ماركي بونتو. ماركي هم ماركي هي ابقى على اليمين ابقى في الجول في الجول. انت قاعد ماركي على اليسار. هاي فرات متحشم. هاي فرات ترجع شد جول. اي على الاقل شد جول. والله مش عاوز يماركي ولا فيلم. قالش شد جول قدمته. كيفاش منع؟ عنده teammate يا حمادي. لا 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 لا، ال teammates نتاعو قاعدين يلعبوا في لعبه صحيحه. شو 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 شو، اسمع، يلعبوا فيها ping pong من قبيليكا، كل مرة الكره ماشية في بلاصه. هاني ريك شوية غادي. لك عظمه في الفورات ولا كيفاه؟ bro، ما نعرفش شنو الفلس راه. عندك الآ. الاش تعمل؟ spell. جرب. ما نعرف ايش spell، والله لا نعرف شنو، خاطر انا لعبت مش نفس ال perso، ال perso عنده حاجة. ما يعمل شيء. انا لهنا انا بكري ننزل على. هيك spell ات تحلوا لك من اللوطه، ريت هما. عملتها déjà. استعملتها، هاي passive نتاعك هذيك. وعندك ال R نتاعك و clic droite و clic gauche. فورات مش حل. ليه تروح سخون هذا يا خويا؟ توا تلعبوا بكري. انا بخاطر بكري. اي اي. هيا. هذيك انا الكورة خاطر ما نسيتها بكري. هذه الكره اللي حبيت تماركيها بكري تماركيها. صحيح. يبلاني. كان steps هي تروح تشيف. ذكاء اصطناعي. ليه ويعمل. حتى هكاك ذكاء اصطناعي. ذكاء اصطناعي. يصايب كورة انت ما بالك. يضرب اصحابه وبعد يقول لك شنو الميلو. شو في بالي معايا، ما انا نحب ناخذ كورة مش تحب تربح ولا لا؟ هاك ماركيت تيت. حم حم. كيفاش كانت انطباعاتك على البونت الثالث؟ والله سهل. تريني عليها. بوب. بكري في الافق على 8. 3-3 كلاسيكو هذا، ما عادش ولا طرح عادي. هذا طرح صعيب. كلاسيكو صعيب هذا، اسمه طرح بطحه، هذا كلهم يجيو مع بعض. صحيح. هو هي اللعبة اسمها طرح بطحه، اللعبة ككل مش طرح. اوميجا وسترايكر. صحيت يا كورات به. اي passe décisive ولا مش passe décisive؟ والله صح. شو عملوا رونالدينو يعمل هكا؟ انت حبيت تشوتها ولا؟ انا حبيت نمس الكورة، ما نكذبش عليكم، من بكري ما خلينيش نمس الكورة. جميلة جميلة ال passe نتاعك. يا بعد يا بعد. لا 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 لا، شنو هو هذا؟ كلمة كسرته هذيك. 4-4، رد بالك. يا ال ping طاح يا فراس. شنو تو؟ 4-4 راه. انا جاي. اي اي. نحن اصحاب المهمات الصعبة. حاب الخامس انا تو. 4 ماركي منهم انا. يظهر كي توصل لخمسة يقفل الماتش. اي يقفل الماتش، توصل لخمسة. صارت ماركة فراس انت. ماشي. صح. ريمونتادا اخويا. 5-4. باهية. انا انس جابر نتاع اللعبة هذه. تحية لأنس جابر، والله مشرفتنا. تحية ليها، ديما مشرفتنا أنس. والله يعطيها الصحة، تبارك الله عليها، وزيرة وسفيرة السعادة ورئيس بلدية السعادة وكل شيء. البارحة لعبت demi-finale هي. لا، عندها مزيدة من لعبت demi-finale. ولا اي ما عندهاش برشا demi-finale. finale لا عاد finale تو باش تلعبها ولا؟ ها؟ اي voilà. يجي يلعب ال finale هذه. هذه شكون يجرب؟ قعد لنا تربح شكون؟ ترجع انت عزيز؟ خلي عزيز انا. ما تحبش انت تربح 5-0؟ انا اللي ما ربحش 5-0 تو. ما ربحش 5-0 يهز يدو. challenge فيه. سفيان تهز يدك. ليه هو challenge؟ سفيان هز يدك. ليه هو challenge؟ ليه هو اللوجه. يلا باهي. 5-0. 5-0 ما نجمش اكثر. يصير تحب 6-0. 6-7 هو jeu ما 5-0. 5-0 sinon. خلينا نبدلوا ال perso خاطر ما يلمنيش. رزين رزين. مش تعيد عليه علوش. عالف. خذ personnage صغيرة وكما تقعدش. خذ personnage صحيح. طيب voilà باش ما تقعدش. تبدا راس حربه باهي محترم. انا موافق. وزرع الفلوس الكل تربح. انا نتصور فرات هذه المرة باش يعمل 5-0 score. انا عندي فيه ثقة. عندك ثقة؟ انت عندك ثقة ولا؟ عندك ثقة. عزيز نسالك ولا ما نسالكش؟ والله انا متحفظ. متحفظ على الاجابة. وانا نطلب حق الرد بواحد. باهي يلا شكون نختاروا؟ perso. خذ perso نتاعي انا الاول هذاك. تحل perso جديد. هذا تحسه مسمية. تحل لك perso جديد. هذه. ايه سايب عليك. gardien راهي. ما نحبش gardien، ما نحبش gardien. صحيح انت حطيت gardien وصحيح. كهو ماشي 5-4. لعبك مع gardien 5-4. باهي شباب باهي باهي. لا والله نحبوك فراد. حتى احنا نحبوك. شكون احنا؟ الله اعلم. خاطر انا خاطيني في الحس. باهي اجا هذايا. هما حسوه باش يقعد gardien، خليوه gardien. خليوه gardien. لا لا، حسوه شد. انا ندافع هوني على poste كبير، عطاوه معناها كل مسؤولية كبيره. كل سد لهم باب، سكر لهم باب. صحيح، déjà ما خلى حتى بونتو تعدى الطرح اللي فات، ما خلى حتى بونتو تعدى الطرح اللي فات. صح، باهي. لا لا لا، كريك. voilà. باهي، تو انت هذيك ريت الضربة هذيك حليت لها بهم cage بالك. شو لي يا ولدي، انا باش يربحوا خاطرني انا. ارجع gardien، ارجع gardien. ماذا بيك ترجع gardien يا فورا. انا وين؟ انت باش تعمل هي souris اللي اضرب سبيليتك هكا. جميله، برجوليه. ايه، gardien فرات MVP. ما باش الطرح يحلى تشبيك. most valuable، ليه، MVG، most valuable gardien. انا نجم نشجع جمعية اخرى؟ تنجم، اي والله تنجم. نشجع جمعية الرابحه، نشجع، نحب l'Espérance. اها. هاي لفوف، اضرب. لا لا، يدوم على الحيط يلعب فيها. برجولية ال teammate نتاعك يعطيهم الصحة. والله يا زين حمل. يمنعوا فيه على الاخر، اما هو ماهوش قاعد يمنع فيهم. اما ظهر لي 5-0 باش تمشي على الاخر. مش مشكل، عملنا ريمونتادا. وين 5-0؟ عندنا ولا عندهم؟ اسمعني، 4-0. faut être précis كي تقولوا 5-0. 4-0 من بعد ريمونتادا. باهي، ليه برشا stress ولا ليه؟ اليوم نهار صعيب وما نحبش. لا، تقد روحك. لا لا، جاوك باهي، جاوك باهي. نحن معاك. فيهم ثلاثة. نحن معاك، نحن جماعتك نحبوك راهو فرات. ماشي في صحيح. اسمع، احنا جماعتك نحب. انا جمعيتي رابحه. يا اخي هاني انا فرحان معاهم قاعد. نقول حاجة على الجمعية الاخرى. bien sûr، احكي اللي تحب. مترينين عليها ضد فرات. حللنا برشا. الفوق معناتها مركي. لا، والحاجة اللي مش normal انه حتى عزيز معناها عمره ما لعبها وشو 5-0. انت زيد بربشوا. شرير يا رياض، راهو شكير. انا ماني فاهم شيء. اي، عملت تنجيزه راك في بالك. انا يا ولدي ما عملت شيء يا ولدي، انا شد جول توا. لا عاد يا فرات، يا فراتك الجول يا فرات. هاني لنا، هاني يا فرات، يهديك ربي يا فرات. يدخل فيك بعدك متبعة. اي اي، بونت. ناقص هو رياض. بونتو بونتو، هيا. كيفاش كاين اللي ضدك؟ عوجته الكورة. عوجتني صحيح. شنو 4-0 هذا؟ باهي، اسمع، شكون فيكم يجي يعمل ريمونتادا تو فيس؟ عزيز. عزيز، انا متاكد. باهي، توا كي عزيز يعمل ريمونتادا، ها هو déjà وقف شد جول، déjà وقف ما تماركيش بون. توا كان عزيز يعمل ريمونتادا. voilà، عزيز خسر، عزيز خسر. اسمعني. اسمع، جمعية حاضره. انا مانيش معاك معناها في ال terrain يلعب معناها domicile، جمعية حاضره من بكري، محضر من بكري، الاولاد عملوا échauffement ولعبوا كل. عزيز، عزيز، désolé على الطرح بالرسم، معناها هو انت عطيت مجهودك، يعطيك الصحه. voilà، خليل، شنو رايك انت تو في عزيز؟ quand même يخسر 5 بليش. ماهوش. انا جمعيتي الحمراء والحاج حاول قبل ما نحكي معك انت قمت وخليت لي لا. 4 secondes. نرجعوا للفار، نرجعوا للفار. en tout cas يعطيكم الصحة، يعطيك الصحة عزيز، يعطيك الصحة رياض، خليل. احنا هكا يكون وفي موعدنا معكم لليوم في البينك تاع هذم ساعتين gaming على كيف كيفكم كالعادة كل نهار سبت من 10 حتى كشي نص الليل. ان شاء الله تلقاونا نهار السبت الجاي. تحية ليك سفيان في الاخراج، ويام في الاخراج الرقمي، ال big boy فرات حميدة au micro كالعادة. كما قلنا، شنو رياض؟ ان شاء الله تعمل ريمونتادا المرة الجاية. ان شاء الله نعمل ريمونتادا. donc بقى لي كي نقول لكم الشباب good game and good night، peace. شكون طاح؟ شنو طاح؟ وا يا ال ping طاح يا bro. يلا لانسي ترى. ping طايح. Thanks Topnet.